بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. إذا اليوم مع الدرس ديال لا فونكسيون لينيير لا فونكسيون افين. بطبيعة الحال هذا الدرس بالنسبة للتخوازيام اني كوليج. في حقيقة نبداو بلا فونكسيون لينيير، نمشيو étape par étape. دونك لا فونكسيون لينيير هي الأولى، من بعد نشوفوا لا فونكسيون افين. بطبيعه الحال قبل ما نبداو نتكلموا على لي فونكسيون مزيان نشوفوا لا ديفينيسيون ديال اون فونكسيون. لا فونكسيون ممكن نعطيوها اون ديفينيسيون اللي هي اون relation entre deux ensembles ou là une relation entre deux éléments. ممكن نسميو لا فونكسيون une application. وملي كنقول application كنقول un ensemble de départ et un ensemble d'arrivée. application معناه ان عندي des points في l'ensemble de départ نسميهم A B C، وعندي des images في l'ensemble d'arrivée اللي هما مثلا A', B' et C'. Et la liaison entre les deux ensembles, la liaison entre A et A', entre B et B', entre C et C', s'appelle une application, s'appelle une fonction. معناه العلاقة اللي كاينة ما بين les deux ensembles كنسميوها une fonction. مزيان. ملي كنتكلموا على لي فونكسيون بطبيعة الحال كاين بزاف ديال لي فونكسيون، ولكن حنا غادي نركزوا على واحد جوج ديال لي فونكسيون اللي هما لا فونكسيون لينيير et la fonction affine. بطبيعة الحال شنو هو le point commun entre les deux fonctions هو أن la représentation graphique ديالهم، معناه ملي كنحاول ما أمكن نمثلوهم مبيانيا في الجرافيك غنلقاوهم أنهم sous forme d'une droite. هادشي غادي نشوفوه من بعد. نبداو بلا فونكسيون لينيير. Normalement toute expression sous forme de f, l'ensemble de départ, l'élément de départ هو x et l'élément d'arrivée هو ax، هذه كتسمى une fonction linéaire. ممكن كذلك نكتبوها sous forme de f de x égale à ax. معناه فيما نشوفوا هذه كتبها بحال هكا نعرفوا راه كنتكلموا على une fonction linéaire، وفيما نسمعوا une fonction linéaire نتخيلوا انها au niveau algébrique s'écrit sous forme de f de x égale à ax. مزيان. وهذه كنقراوها l'image de x en fonction de f et le nombre ax. بطبيعة الحال a est un réel non nul. réel non nul. مزيان. إذا هذا ملي كنتكلموا على لا فونكسيون لينيير، وهاد a كنسميوه لو كويفيسيون ديال لا فونكسيون لينيير. إذا ان كويفيسيون معامل. مزيان. إذا ملي كنتكلموا على لا فونكسيون لينيير باش نمشيو للخلاصة هي لا فورم الجبريك ديال f de x égale à x. مزيان. الوغ هنايا ناخذ اكزومبل f de x égale à 2x. هذه une fonction linéaire. مثال f de x égale à moins 1 tiers x. مثال f de x égale à la racine de 2x. هادو كلهم كيتسماو des fonctions linéaires puisque كلها كتكتب sous forme de f de x égale à ax. Et puisque a est un nombre réel non nul، هنا جوج moins 1 tiers racine de 2. مزيان. هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية هو ملي كنقلبوا على ليماج دو x. مثلا جا شي واحد وقال لي كالكولي f de 0، غنقولوا له هي 2 fois 0 اللي هي 0، f de 3 هي 2 fois 3 اللي هي 6، f de moins 1 demi اللي هي 2 fois moins 1 demi اللي هي moins 1. Même chose ici. f de 0 غنحسبوا 0 fois moins 1 تعطيني 0. f
de 3 égale à moins 1 tiers fois 3, ça fait moins 1. Et f de moins 1 demi égale à moins 1 demi fois moins 1 tiers égale à 1 sixième, donc 1 sur 6. Même chose ici, f de 0 égale à racine de 2 fois 0, ça fait 0. f de 3, racine de 2 fois 3, ça fait 3 racine de 2. Et f de moins 1 demi égale à moins 1 demi fois racine de 2, ça fait racine de 2. Donc moins 1 moins racine de 2 sur 2. هكذا نكونوا حسبنا لي زيماج ديال هاد لي بوين ديفيرونت فونكسيون لينيير. مزيان. غادي ندوزو لو كويفيسيون اللي تكلمنا عليه قبيله وقلنا هاد لو نومبر ا سابيل لو كويفيسيون دو لا فونكسيون لينيير. بزاف ديال التمارين كيطلبوا منا كيقولوا لنا كالكولي هاد لو كويفيسيون اولا كيقول لي دوني ليكسبريسيون ديال لا فونكسيون لينيير. نديرو اكزومبل. Exemple, j'ai gagné مثلا soit f la fonction, là, une fonction linéaire telle que f de 3 égale à 6, par exemple. F de 3 égale à 2. Jagalia déterminer l'expression de la fonction f. مزيان. إذا هذا أنا كنعطيكم مثال ديال بعض التمارين اللي كيتعطاو. جا قال لي déterminer l'expression de la fonction f. مزيان. بالنسبة لنا on a f une fonction linéaire. قلت باللي la fonction linéaire signifie que la forme algébrique ديالها, l'expression ديالها هي f de x égale à x. ou là, f de x égale à x signifie que la fonction f est une fonction linéaire. Alors, f في données قالوا لي f une fonction linéaire. Alors, f de x égale à x. معناه من هاد لا فونكسيون لينيير جبدنا هاد لا فورم. الخدمه ديالنا هو اننا نلقاو a. Donc a égale f de x sur x. شنو هي f de x égale à x؟ معناها f de x égale à a fois x. حنا علاش كنقلبوا على a. alors هذه فوا تجي للطرف تولي f de x sur x. donc a égale حنا شنو عندنا في لي دوني؟ قالوا لي f de 3 égale à 2. مزيان. غنعوض هذا ياك f de 3 غنعوض هاد x اللي اونتر بارونتيز غنعوضو ب 3. et puisque درت هنا 3 حتى هنا غادي ندير 3. شنو هي f de 3 égale à 2. donc il y a 2 tiers. alors a égale à 2 tiers, d'où l'expression de la fonction f هي هذه f de x égale à a. قلنا هي 2 tiers x. Et comme ça, on a déterminé l'expression de la fonction f. مزيان. غادي ندوزو ملي كنتكلموا على لا فونكسيون لينيير وهذا الشيء قلت لكم قبيله غادي نرجعوا ليه tout ce qui a une relation avec la représentation graphique de la fonction f dans un repère orthonormé. Normalement le graphique de la fonction f هو une droite. مزيان. كيفاش؟ غادي نرجعوا لواحد الدرس درتوه العام اللي فات اللي هو لا بروبورسيوناليتي. وكنا كنتكلموا على une situation de proportionnalité. وكنا قلنا ان كتكون عندنا une situation de proportionnalité. le tableau de proportionnalité كيكون عندنا الا كانت عندنا la représentation graphique ديال لي دوني اللي في le tableau انها se représente sous forme d'une droite ياك qui passe par l'origine du repère. مزيان. غادي ناخذوا une fonction f de x égale à une fonction f l'expression ديالها f de x égale à par exemple 1 demi x. وبغينا نديرو la représentation graphique ديال هاد la fonction. مزيان. donc الا بغينا نديرو la représentation ديالها خصنا ناخذوا 2 points ou 3 points. غناخذوا 2 points ou 3 points. ناخذوا 3 points. ناخذوا مثلا f de 0
ناخذ f de 2 وناخذ f de moins 2 مثلا. f de 0 الى عوضت هنايا بزيرو غنعوض هنا بزيرو تعطيني 0. f de 2 donc هنا 2 2 fois 1 demi ça fait 1. f de moins 2 هي moins 1. alors الى بغيت ندير la représentation مزيان هذا ان repère orthonormé وغندير لا ريبريزونطاسيون ديال لي بوين. f de 0 égale à 0 معناه لو بوين 0 0 معناه الا كان x هو 0 ليماج ديالو اللي هو y هو 0 الوغ هاد لو بوين. f de 2 égale à 1 f de 2 2 هي هادي égale à 1 معناه هاد لو بوين. et f de moins 2 égale à moins 1 دونك هاد لو بوين. الملاحظه اللي عندنا هو ان هاد لي 3 بوين sont des points alignés وكنقولوا ان هذه هي نسميوها la courbe de f. alors la représentation graphique d'une fonction linéaire est une droite qui passe par l'origine du repère. هذه هي المعلومه اللي بغات توصل ومن بعد بطبيعه الحال غادي نشوفوها في لي زيكزارسيس دابليكاسيون باش نعرفوها. غندوزو ديريكتومون على لا فونكسيون affine وغنبداو نشوفوا الفرق ما بين les deux fonctions, la fonction linéaire et la fonction affine. بالنسبة la fonction affine, la fonction affine, قبيله تكلمنا على la fonction linéaire أنها كتكتب sous forme de f de x égale à ax. وهنا la fonction affine كتكتب sous forme de f de x égale à ax plus b. alors, toute fonction affine s'écrit sous forme de ax plus b. هاد a كنسميوه le coefficient وهاد b راه غادي يفكركم هاد الشيء راه غادي يفكركم بشي حاجه كنتو شفتوها قبل في ليكواسيون دون دروات اللي هي y égale mx plus b. عقلتوا ملي كنا كنتكلموا على لا بونط وكنا كنتكلموا على لابسي لوردوني ا لوريجين. المهم هاد الشيء راه عنده علاقه به وعقلتوا هادي راه اون دروات وهادي بصح لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديالها est une droite. مزيان غادي ندوزو ديريكتومون لان اكزومبل. هاد ليكزومبل هذا غادي يجيو غايقولوا لي سوا دونك اكزومبل سوا f une fonction بطبيعة الحال affine telle que f de 1 égale à 3 et f de 5 égale à 2 مثلا. مزيان وقالوا لي déterminer l'expression de la fonction f. الاشاره لا فونكسيون نورمالمون لي فونكسيون كنعطيوهم ب f كنعطيوهم ب g كنعطيوهم ب h ما عندناش مشكل هو الغالبيه كنستعملوا f. مزيان دونك الا بغينا نخدموا ليكسبرسيون ديال f نفس الطريقه اللي كنا درنا مع لا فونكسيون لينيير غنديروا لا فونكسيون affine. on a f est une fonction affine alors f de x égale à ax plus b. مزيان إذا لا فونكسيون ديالنا هي f de x égale à ax plus b puisque هي une fonction affine. الخدمه اللي خصنا نديرو هي نقلبوا على a ونقلبوا على b كما كنا كنديرو ملي كتكون عندنا ليكواسيون دو دروات كنا كنقلبوا على لا بونط m وكنقلبوا على l'ordonnée à l'origine. alors calculons a le coefficient ديال لا فونكسيون ديالنا. نورمالمون القاعده باش كنحسبوا a هي كناخذوا نورمالمون خصني 2 بوين. علاش كيخصني 2 بوين؟ عقلتوا ملي كنا كنقلبوا على a بالنسبه لا فونكسيون لينيير قلبنا على ان سول بوين وعقلتوا على الفورمول باش خدمنا هو f de x sur x. علاش احتاجينا ان سول بوين؟ لان لا فونكسيون لينيير باس بار لوريجين معناه ديجا عندي ان بوين وكيبقى خاصني ان اوتر بوين. مي لا فونكسيون affine ne passe pas par l'origine ce qui fait خصنا 2 points pour tracer une droite بطبيعه الحال كيخصنا au moins
deux points. هما هادو اللي عاطيني في لي دوني. Alors A égale à f de x1 moins f de x2 sur x1 moins x2. f de x1 بطبيعة الحال هو f de 1 ولا f de 5. ناخذ f de 5. f de 5 moins f de 1 sur أنا عوضت شنو عوضت x1 هو 5 و x2 هو 1 مزيان sur x1 و x2 donc x1 اللي هو 5 moins 1 égale شنو هي f de 5 f de 5 égale à 2 donc 2 شنو هي f de 1 هي 3 5 moins 1 ça fait 4 2 moins 3 ça fait moins 1 donc moins 1 sur 4 هذه هي A نكملوا في الطابلو هنايا. Alors ملي وصلنا لهنايا f de x s'écrit sous forme de moins 1 quart x plus b حيت هي نورمالمون f de x égale à x plus b. مشينا هنا حسبنا a لقيناها moins 1 quart. alors نعوضوا هنا a moins 1 quart. شي يبقى خاصنا b. alors calculons b. عندنا f de x égale à moins 1 quart x plus b. غناخدو إما هذه أو هذه. ناخدو هذه f de 1. alors f de 1 on doit remplacer x de 1 لأن déjà عندي l'image de 1 هي 3 donc هي moins 1 quart fois 1 اللي هي moins 1 quart plus b. à quoi est égal à f de 1 égal à 3 ce qui fait هنايا غادي نعوضو ب 3 moins 1 quart plus b donc b égale à 3 plus 1 quart donc b égale à 13 sur 4 هذه هي b d'où f de x l'expression de f de x égale à شحال كنا قلنا moins 1 quart x plus 13 sur 4 et comme ça on a déterminé l'expression de la fonction f. أصبح لنا حاجة وحدة اللي هي la représentation graphique. La représentation graphique ديال la fonction affine باش نديرو la différence entre les deux fonctions graphiquement. غنخليو هاد سميتو نخليو لي دوني واخا نخليو لي دوني نعقلو عليهم ولا نعاودو نكتبوهم. دونك قلنا f de 1 égale à 3 وقلنا f de 5 égale à 2. نحيدو داكشي الاخر كله ونخليو ليكسبريسيون ديال لا فونكسيون ديالنا اللي لقيناها في هاد ليكزارسيس. نخليو هذا نحيدو هادشي كامل يبقى عندنا غير لي دوني مزيان. الوغ مزيان نتكلموا شويه على اشنو كتعني f de 1 égale à 3 f de 5 égale à 2. كتعني ان هاد لا فونكسيون لا كورب ديالها لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديالها passe par deux points نسميوهم a مثلا 1 3 et le point B اللي هو 5 2. حيت كنقول هنا اش كتعني l'image de 1 par la fonction f et le nombre réel 3. معناه هاد x هذا هو لابسيس. عقلتوا ملي كنا كنديروا لو روبير نورمالمون هادو هما لي زيكس وهادو شنو هما لي زيغريك لي زيماج دو اكس اللي هي 3. هنايا 5 l'image ديالها هي 2. alors بالنسبه لنا pour représenter la fonction affine f de x égale à moins 1 quart x plus 13 sur 4 il suffit أن ناخذ هاد لي دو بوين. معناه غادي ناخذ un repère orthonormé مزيان un repère orthonormé وندير لا ريبريزونطاسيون ديال هاد لي دو بوين اللي خديتهم من هنا f de 1 الا خديت هذا 1 ليماج ديالو هي 3 ليماج هي 3 هي هذه دونك هذا هو لو بوين A 1 3 ولو بوين B 5 2 1 2 3 4 5 هي هذه 2 في لي زوردوني ناخذو هنا هذه هي B سكي في عندي هاد لي دو بوين. الوغ كيبقى عندي غير ندير نطراسي لا دروات دونك هذا هو لا دروات نسميوها لا كورب دو اف لا كورب دو اف ولا نسميوها دي ولا دلتا ولا كذا.
دونك هذه هي الملاحظه اللي غادي نلاحظوها جوج الحوايج. الحاجه الاولى ان لا ريبريزونطاسيون غرافيك يعني لا كورب ديال لا فونكسيون اف ne passe pas par l'origine لانها اون فونكسيون افين ماشي بحال ليكزومبل اللي كنا شفنا ديال لا فونكسيون لينيير. لا دوزيام رومارك لاحظوا معايا هنايا عقلتوا على ملي كنا كنديروا ليكواسيون دون دروات كنا كنديروا بي هو لوردوني ا لوريجين 13 sur 4 13 sur 4 هي 3,25 مزيان. نمشيو لهنايا معناه هو لو بوين دانترسيكسيون ديال لا دروات مع لاكس دي زوردوني. ها هو لاكس دي زوردوني لا دروات هي هذه 3 حنا رسمنا غير بيدينا هذه 3,25 بريسك دونك هذه هي 13 sur 4. جيسبر ان هادشي يكون واضح ونتمنى انكم تخدموا تمارين ان شاء الله. الحصه الجايه غادي يكون عندنا فيها دي زيكزارسيس دابليكاسيون باش نفهموا هادشي اكثر وباش اننا انواع ديال التمارين اللي كيتعطاو سواء في لي دوفوار اللي غيجيوكم قدام ان شاء الله لي كونترول سواء في الريجيونال. نتمنى لكم التوفيق والنجاح وشكرا على المتابعه.